تفضل معي نوريك الغرفة. وعليكم السلام. ما تخافوش ما تخافوش، يمكن لكم تفضلوا برا. واخا دكتور. اجا نبيل. شفتي افكارك فين وصلتنا؟ واش هذا وقته؟ صافي انا ما بقيتش قادرة نكمل. بقات يومين وسالي شهر العسل. ما تخافوش راه يفوتوا شوية في الويسكي. شكرا دكتور. واش كنتو دايرين شي حفلة تنكريه؟ هي حنا باقيين. حنا باقيين.